Toujours محل اثاث ثقه، كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. بعد ما قمنا عليكم في ال chambre soleil، انا عودنا وجدنا منها، وان شاء الله دوك نشرحها لكم وعطونا رايكم. دوك نضربوا عليها لمحه ومن بعد نعاود نوريكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا عليها نظره، دوك نشرح لكم هذه ال chambre وعطونا رايكم. بسم الله. La carrure تاعها فيها 2 متر 40، la hauteur تاعها فيها 2 متر 15. هنا خدمناها بال motif وال LED. درنا لها من الزجاج بال blanc. ب l'incision حاجة شابه. هنا خدمناها بالالومنيوم. حتى باش تفتح الباب بالالومنيوم. ودوك نشرح لكم خوتي، نبداوكم بالباب ouvrant. بسم الله. درنا باب ouvrant هنايا فيها 4 les étagères. La finition خاوتي ما نحكيلكمش، واش تشوف من برا تشوف من الداخل. نروحو la garde-robe تاعها. درنا لها فيها deux garde-robes، واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. الجهة الصغيرة درنا لها زوج les étagères، والجهة الكبيرة درنا لها étagère واحدة. و la finition toujours كيما تشوف من برا تشوف من الداخل. نزيد نوريكم من هنايا الباب deuxième style dressing، منا كاع les étagères. زدنا لها هنا deux tiroirs. تلفت خيرك يالله. هذه ال chambre الداخل فيها 4 séparations plus deux côtés 6 solutions اللي فيها 14 étagère. تلفت خيرك يالله. حاجة propre، حاجة bien finie. نولو لل bouquet تاعها اللي خرج تحفة. هنا في les tables de nuit درناهم بال LED. Le lit تاعها مكتوب بال capitonnage avec motif. ال bouquet تاعها خدمناه 1 متر 60 على 1 متر 90. نروحو les tables de nuit تاعها. Les tables de nuit تاعها درنا لها deux tiroirs، واحد كبير وهنا واحد صغير. وخدمه واحدة خاوتي، واش تشوف هنايا تشوف ال tiroir. ولاية تركيه حاجة fort. نعاودو نقولو la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة. هنا درنا لها motif على حساب la garde-robe، على حساب le lit، تخرج motif واحد. هذه درنا لها 3 tiroirs، 1 2 3. وهنا درنا لها porte ouvrante معاه ال étagère داخل. وعاليه على الارض خوتي خواتاتي، درناها عالية على جهة التسيير، كي la coiffeuse كي les tables de nuit، خدمة واحدة. هنا بال LED avec motif يتابعنا في la coiffeuse، يتابع في la garde-robe، ويتبع في البوك، يخرج design واحد. خوتي خواتاتي السعر تاعها. درناه ب 16 و800 بالتوصيل والتركيب على 48 ولايه. اثاث الثقة toujours عندها جديد وراهي في خدمتكم. واش نقول لكم خاوتي خواتاتي؟ دائما ناكد نقول لكم على ال parc. هذا ال parc toujours من منتوجات اثاث الثقه. le matelas هذه من منتوجات اثاث ثقه. نعطيكم matelas D30، حاجة من نوع الرفيع، la garantie تاعها 12 سنه. نزيدوكم sommier coffré، نزيدوكم porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع الريش. au lieu اللي تشري تاع 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدي 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم؟ تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمه. سلام.